أعزائنا المستمعين في كل مكان، أهلا ومرحبا بكم في مقهانا الموسيقي. يستضيفنا اليوم في منزله فنان قدير، هو نجم عزيز على قلوب الملايين حول العالم بأكمله. أعماله تتحدث عن نفسها لمذاقها الخاص. هو فنان متعدد المواهب، أيا كان في مجال الاستعراض أو التمثيل أو الغناء، فهو يضيف طعم ولون وحياة مختلفة تماما لكل أعماله الفنية. وهو أيضا بطل العديد من الأفلام السينمائية، من أشهرها فيلم أجازة نص السنة وغرام في الكرنك والعديد من الأفلام الأخرى. هو النجم القدير محمود رضا. تعرف ترقص؟ أنا والفرقة عندي الحتة اللي هناك دي فرعون سهران للصبحية، إما هتاخد منه هدية أو هيطير راسك دية.
الليلة الجو عندنا ربيع طول السنة. مستر محمود، اولا انا بشكرك جدا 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 لاستضافتك ليا في البيت. اهلا وسهلا بيك في اي وقت. خلينا نبدا ونتكلم عن حضرتك ازاي دخلت الفن، حبك في الرقص جه منين؟ انا متهيألي اقول كلمتين على البدايه مش الرقص. بالظبط. كعائله انا 1 من 10، يعني اخواتي احنا كاخوات 10، والدي ووالدتي و10 ولاد وبنات، 6 رجاله و4 بنات. يعني لما كنا نقعد على الغدا لازم كلنا على الغدا موجودين، لازم كلنا على العشاء موجودين، 12 واحد على الترابيزه بتاعه الاكل. ففي ترابط كبير. والدي كان امين مكتبه الجامعه، جامعه القاهره كانت اياميها اسمها جامعه فؤاد الاول، امين المكتبه. فهو عالم يقرا ويكتب، وكتب كتب كتير عن محمد وابو بكر الحسن والحسين، له مؤلفات كتيرة. يعني بعيد عن الرقص، لكن كان يحب يلعب عود. والدي يعني هاوي. ليه أخ كبير كان يحب يلعب كمانجا، أختي الكبيرة تلعب بيانو. فكان الفن موجود، يعني ما فيش أي اعتراض على ممارسة الفن. بس بدايتي كانت بعد ما رحل، يعني والدي ما حضرش، والدتي اللي حضرت. بالنسبة لسؤالك بقى، في الأربعينات والخمسينات، قولي الخمسينات، كان علي رضا هو اللي بيرقص. كان يرقص تانجو ورومبا وسامبا وصلصة وروك اند رول والحاجات دي. وكان في أيام الحرب العالمية الثانية كان في جنود أجانب كتير في مصر، إنجليز وأستراليين ويونانيين. فكانوا ما عندهمش شغل، ما كانش في حرب كل يوم يعني. فكانوا بيقضوا وقتهم في الرقص، يعملوا مسابقات رقص. كان في محل اسمه جروبي يعمل مسابقات في الرقص، هم عموما للأجانب. فكان علي يكسبهم، وبعدين ابتدى كاحتراف يقدم رقصات في النوادي الليلية. وبعدين لقطوه في السينما فبقى يقدم رقصات في السينما. وبعدين عجبه الإخراج فاشتغل في الإخراج، مساعد مخرج ثالث، مساعد مخرج ثاني، مساعد مخرج أول. أول فيلم يخرجه كمخرج أجازة نص السنة بتاع فرقة رضا. ناكل عصافير برنا بتقول صو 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 صو، عايزين ناكل مام مام مام، عايزين ناكل هم هم هم. عيب يا جماعة ما تفضحوناش. أنا يعني عجبني الرقص الأول عن طريق يعني أشوفه بيرقص وعجبني اللي بيعمله. بس أنا كنت صغير، يعني فرق بيننا حوالي 5 سنين. هو لما كان 17 أنا 12، لسه صغير، يعني ما ينفعش حتى احتراف، إنما كان إعجاب. يعني في الوقت ده كان في سينما مترو بالذات، الأفلام الاستعراضية، معرفش تعرف الأسماء دي، فريدا ستير، جين كيلي، جينزر روجر وهكذا. الأفلام الاستعراضية كنت أروح الفيلم 20 مرة 30 مرة كل يوم، طالما الفيلم معروض أنا كل يوم هنا. صادف ان انا بقى عندي امتحانات، كنت كلية بكالوريوس تجارة مثلا، عايز اذاكر او ما اخد الكتاب اروح السينما اقعد في الصالون بتذاكر جوه اذاكر ميكي ماوس بقى والنشرة الاخبار، ماليش دعوة من الشغل، اذاكر. يبتدي الفيلم اقفل الكتاب اخش اتفرج على الفيلم. احاول بقى اتعلم، عايز اتعلم اللي بيحصل ده، مفيش مدارس تعلم، فأتعلم خطوة حركة لفة بالعافية. والتعليم في السينما غريب. ليه؟ العادة الواحد لما يتعلم من واحد يقف وراه. أنا فريدا ستير ده هقف وراه إزاي؟ أنا واقف قدامه. كنت بتتدرب في السينما جوه السينما؟ لا يعني أما أقف قدامه
اليمين عنده يبقى شمال. شمال عندي وهكذا، يعني شغلانة صعبة. لما اخرج بقى من السينما بالليل ادور على حتة ضلمة كده اجرب اللي انا عملته قبل ما انسى. دي بداية هواية. بعدين كان عندنا الأوبرا بتستضيف فرق أجنبية كتير، يعني أوبرات من إيطاليا، من يوغوسلافيا، فرق رقص من الاتحاد السوفيتي، موسيقى، الحاجات دي، باليه من البولشوي. فكنت أروح، كانوا عارفيني بقى. طير خشبة المسرح كان اسمه بابا شكري، احنا مسمينه بابا شكري. كان عارفني فيدخلني ببلاش، بس إذا ما فيش كرسي ما اقعدش، اقف اي حاجه بس اتفرج. فجات لي الهوايه من السينما، من الفرجة ومن على الحاجات اللي بتعمل. الفرق الاجنبيه. حصل بقى في الظروف دي وانا عندي امتحان بكالوريوس تجاره، امتحان كان ملحق حتى، مشغول جدا ما كنتش بتعدي من الامتحانات؟ ساعات انجح وساعات اخد ملحق وهكذا. انا كنت رياضي، ما انا كنت في اسباب، يعني ان انا شاطر لكن مش مواظب. مش مواظب على المذاكره. اذاكر 15 يوم الاخرانيين، يعني طول السنه عندي يا اما سباحه يا اما غطس يا اما جمباز. وكنت متميز، يعني في الجمباز لعبت في الاولمبياد. انا اشتركت في اولمبياد هلسنكي سنه 52. ما شاء الله. يعني تتخيلي بقى التدريبات. طبعا كل يوم بالساعات. كنت كمان بشتغل موظف، يعني شوفي، رياضه ورقص ووظيفه. كنت بشتغل في مطار كان اسمه مطار فاروق، المطار بتاعنا ده. بس كان النسخة القديمة بقى، يعني يا دوب أي كلام كده، اسمه مطار فاروق. حتى ما فيش مواصلات، يعني لما أروح الشغل بتاعي لازم عربية مخصوصة بتاعت الأرصاد. كنت بشتغل في الأرصاد. كان عمر حضرتك قد إيه؟ يعني أنا اتخرجت سنة 54، كان عمري 24 سنة، يعني في العشرينات. في الوقت ده كنت موظف. أروح بقى علشان أقدر أوفق بين الرياضة وبين الكلية وبين الوظيفة. كان في حاجة اسمها نوباتشيات، كنت برسم، بعمل خرط للأرصاد. فكنت أختار النوباتشيتين مع بعض، اللي هي من 8 بالليل ل 8 الصبح. يبقى دي 12 ساعة. انام بقى على الارض لو كبس عليا النوم، اجر شلته كده من الكرسي وعلى الارض وانام شويه. بس ليه اخترت ان انت تعمل نواتشيتين في نفس اليوم؟ علشان تاني يوم يبقى فاضي، يبقى اروح يوم ويوم ما اروحش. عندي بقى مشاكل في الرياضه اروح بقى مخلص 8 الصبح اروح على الكليه انام في المحاضره. فهطلع الاول ولا الثاني ولا بتاع، لا يا دوب انجح. يا دوب بالظبط. ان هو كويس ان الواحد ينجح. حصل بقى كنت افتكر في استوديو نحاس، مشترك في رقصه او حاجه كده، وكان في حاجه اسمه اوبرج الاهرام، نايت كلاب يعني. كان في فرقه من الارجنتين بتعرض، فرحت اتفرجت، عجبني جدا. والفرقه دي كانت تيجي كل سنه، يقعدوا شهر شهرين كومبلي. عجبني جدا، رحت اسلم عليهم، برافو بتاع، انت بترقص؟ ايوه برقص، ورينا بتعمل ايه. نطه من الجمباز، لفه من فريد استير، حركه من علي رضا. عجبتهم، قالوا لي تشتغل معنا، احنا محتاجين واحد. فاشتغلت معاهم في القاهره. بقيت فاكر اياميها كنت اروح المطار اشتغل. ما سبتش المطار؟ لا لسه ما سبتش. اروح المطار اشتغل، اروح النادي اتمرن، اقابل دول يعلموني الرقصات بتاعتهم عشان هشتغل بقى. يعني كان جو مشحون، رياضة وفن وشغل.
وكنت في المطار باخد ما هي كام 11 جنيه. 11 جنيه على وقتها كان مبلغ وقدره يعني. كانوا نافعيني يعني، انما 11 جنيه برضو مهما كان يعني. سافرت بقى معاهم، خلصت امتحان اشتركت معاهم. كانت البروفات بتاعتهم الشغل اولا، برضو ده ضيفي عليه الشغل والرياضة. فانا بشتغل معاهم، اتمرن معاهم من مثلا 7 ل 9 10، مرن على الرقصات اللي هعملها. اشتغل معاهم من 11 ل 2 الصبح، بروفات عشان برنامج جديد من 3 ل 7 الصبح معاهم، واروح الشغل واروح الامتحان يعني. كان الوقت ممتلئ. بس كان عندي لياقة يعني. سن 20 ده كان ايه الوقت يعني الواحد لما يعني حتى دلوقتي لما الواحد يبقى عنده شغل وعنده دراسة وعنده حاجات كتير بيعملها في حياته، في حاجات احيانا الواحد ما بيلحقش يعملها، بتبقى حاجات مهمة ممكن ما بيدركش اهميتها في الوقت ده نفسه، بس بيدركها بعدين ان انا ضيعت وقتي في حاجات كتير قوي بس اثرت في الحتة دي. لا، هو الشطارة في الواحد لما يكون عنده شغل كتير، الحاجات اللي مش مهمة يركنها، يخلي حد تاني يعملها. يعرف ازاي يركز في الحاجة المهمة ويلغي او يركن الحاجة اللي مش مهمة، يعني عشان تعرفي تفرقي بين الاتنين. دي شطارة. ده مهم اركز فيه دلوقتي، اي حاجة تانية اركن اركن اركن. فكان عندي حاجات مهمة كتير يعني. الشغل هو بعمله روتيني، والرياضة ما رحت الأولمبياد مهم جدا يعني، اتمرن لي 3-4 ساعات في اليوم. والشغل اللي هعمله مع كانت الفرقة بالمناسبة اسمها ألفريدو ألاريا. لما رحت بعد كده الأرجنتين في الأيام الأخيرة فكروا بألفريدو ألاريا، فاكرينه طبعا. طب ارجع تاني اسال حضرتك، هل كنت ما بتلاقيش وقت مثلا تقعد مع اسرتك، ما بتلاقيش وقت تقابل صحابك، في حاجات معينه كده بتبقى بسيطه كده الواحد بينشغل عنها؟ هل حسيت بده في خلال الفتره دي؟ في الاسره كل واحد في شغله، كل واحد في حاله، 12 نفر كل واحد في حته. بس في الغداء مع بعض وفي العشاء مع بعض دايما بتحافظوا على ان انتوا تتجمعوا لما كنتوا مشغولين بقدر الامكان. الا لو عندي شغل مثلا هعمل ايه. كنت افتكر لما كنت بلعب سباحه، كنت غاوي سباحه موت، خدت فيها كسبت مسابقات وحاجات. كنا ساكنين احنا في السيده زينب في شارع المبتدئين قدام دار الهلال دلوقتي، والحمام السباحه في الجزيره. كنت اروح ماشي في اغسطس في الحر، عز الحر، اروح ماشي تاخد لها مثلا دي ساعه الا ربع مثلا مشوار. لو ناسي الكارنيه بتاع النادي ما يدخلونيش، ارجع المشوار ده كله وارجعه تاني واخش كل ده عشان احضر التدريب عشان احضر بقيه السباحه. بقى فاضل ساعه ساعتين يعني. كنت قوي يعني. ده ممكن ياخدنا لنقطة تانية، ان دلوقتي احنا في التكنولوجيا اللي حاصلة دلوقتي الواحد بقى يعني حتى التلفزيون ما بيقومش عشان يفتحه، يعني دلوقتي في ريموت حتى بيفتح التلفزيون. يعني الموبايلات والانترنت والحاجات دي كلها خلتنا حتى ما بقاش في تواصل بيننا وبين الناس. يعني حتى حد عايز يكلم حد او يعايد عليه او حاجة بينزل قصدي بياخد التليفون مكالمة او بيبعت دلوقتي حتى SMS او حاجة على الميل، يروح باعت لكل الناس مرة واحدة وخلاص شكرا. يعني حتى مشاوير الزيارة دي بطلنا نروحها. لا، وتلاقي واحد بيعدي في وسط الشارع ومليان عربيات وزحمة والتليفون في او سايق وهو بيكتب مسج او بيتكلم في التليفون. لا، هو قبل التليفون الموبايل كنا التليفون العادي ده كان فيه بقى نصيحة ان ما يحطش الواحد التليفون جنبه، حطه بعيد عشان لما يضرب التليفون يمشي مشوار رياضة، يمشي عشان يطول التليفون. انما دلوقتي بقى التليفون حتى وانا في الحمام في جيبه كل واحد ماشي بتليفونه في جيبه. كل سنة مرة حرام تنسوني بالمرة، زوروني كل سنة مرة حرام تنسوني
طيب ممكن ننتقل لنقطة تانية، هي ليه حضرتك اخترت الفنون الشعبية، أو يعني ليه تخصصت في الجزئية دي؟ صح، كنا هنوصل احنا للموضوع ده، بس كويس اللي فكرتيني. انا رحت مع الناس دي اللي هو الفريدو الاريا، بقيت اعمل مكياج زيهم، علموني بقى شكلي زيهم بالظبط اللي يتفرج، وسموني ماك، مش محمود، ماك رضا. أصبحت أرجنتيني، واحد منهم. فبعد ما خلصنا الأوبرج هنا شهر شهرين، رحنا اسكندرية في اوتيل اسمه سان ستيفانو، معرفش موجود دلوقتي ولا مش موجود، سان ستيفانو كان فيه برضو ملح ليلي نعرض فيه. وبعدين روما، اشتغلنا شهر في روما، وبعدين باريس 3-4 أشهر. كانوا هم عددهم افتكر 5 شبان و5 بنات، وواحد بيانو، وواحد ايقاع بونجوس. وسافر معانا واحد مصري اسمه ناندو بيلعب بونجوس، خدوه برضو بس جه متأخر. انا عملت الامتحان وسافرت معاهم، وما اعرفش نجحت ولا سقطت، ما اعرفش النتيجه. بس طالما خدوك معاهم بالتالي تكون نجحت اكيد، صح؟ لا، في امتحان البكالوريوس التجاره. يعني انا خلصت الامتحان وملحق كمان. السنه رابعه ملحق. يعني لو كنت سقطت كان بقى ما اعرفش كان هيحصل ايه، لان بره بقى هرجع عيد السنه. كان الموضوع شاغل بالك ولا كنت مش بفكر فيه، كنت مركز؟ مش قوي، كنت مركز بقى في الشغل بتاعهم. ما اعرفش، كنت هرجع ضروري اكمل السنه، ما هضيع الدراسات دي كلها على شهر ولا حاجه. المهم صديقي المصري اللي اتعاقدوا معاه كان عنده مشكله لسه في الجوازات والحاجات دي، فجه بعدين. هو جه واحنا مسافرين من ايطاليا لفرنسا بالطياره، وجه هو في نفس الطياره دي، وفاكر حتى جايب كيس كده فيه لب وسوداني، وقال لي مبروك نجحت. عارف النتيجة بتاعتي، وهو اللي بشرك. استريحت بقى طبعا. كان شعورك ايه وقتها؟ جميل، مش فاكر دلوقتي. ده كان زمان. المهم وانا مع دول في باريس، قلت مادام انا بدور على مدرسة رقص طول عمري وعايز اتعلم ومفيش في مصر، في باريس بقى فيه. دورت على مدرسة، لقيت مدرسة حلوة قوي، والمدرسة روسية، ووريتها صور لي وانا في الجمباز وبتاع، انبسطت. قلت لها انا عايز ايه؟ عايز هقعد 6 أشهر، عايز ابقى كويس. وطبعا الجمباز ساعد على ده، يعني الجمباز كان بيساعد اكيد في الحركات. وانا كان عندي موهبة يعني. فقالت لي انت يرجع اليك، انت حر، عايز تبقى كويس تبقى كويس، تحضر وتاخد بالك. فبقيت نص الفلوس اللي باخدها ما هي في المسرح في باريس بدفعها درس باليه. ابقى واقف كده، هو هبتدي في بار في الحيطه، بار خشب الواحد بيمسكه عشان يبتدي التسخين، تيجي واحده معاها دفتر وندفع قبل ما. المهم ايه، التلامذة اللي بياخدوا دروس معايا كانوا راقصين أوائل في المسارح، يعني تشوفيهم في المسرح تقولي ده مش ممكن الواحد يوصل لمستواهم، بس وهم معايا في الدرس بيغلطوا وبيتصلح لهم بالظبط زي كل حد في الدنيا. بنشوفه بيبقى بروفيشنال في أي جهة، بيبقى لازم ليه. هو الحكمة في الدروس دي إن الدرس ما يبقاش في مستواهم، يبقى 10% زيادة. لازم زيادة عن مستواهم عشان تعلموا حاجة زيادة. المهم فاكر بقى ايه، انا اتعلمت كتير، اتعلمت مش بس علم الرقصة وبتاع، لا، في النظام وفي الاخلاق وفي المواظبة يعني مثلا مرة جزعت رجلي، فمش قادر، يعني يا دوب هقدر اعمل الرقص اللي في المسرح
ما اقدرش اعمل درس باليه كمان. فتاخرت يوم او يومين، فلقيتها بصالي كده المدرسه، انت فين؟ قلت لها رجلي كسرت. قالت لي تيجي برضه، انت عايز تبقى كويس. قلت لها طب واعمل ايه؟ ارقص بايه؟ قالت لي بايدك، فعلا. او تقعد وتتفرج وتشوف بيعملوا ايه. قلت لها وادفع؟ قالت لي وتدفع. اهم حاجه تدفع. مفيش. من ضمن الحاجات اللي اتعلمتها، الاخ اللي اسمه الاريا ده هو رئيس الفرقه، لما يعمل بروفات هو اللي بيمسك البروفا. ففي بروفا الساعه 5 في المسرح، فانا جاي من اللوكاندا رايح المسرح، لقيته قاعد في قهوه كافيتيريا، فقعدت معاه، ما قالش لا. قعدت معاه، شربت شاي، شرب قهوه. جه ميعاد البتاع ما قاليش يلا بينا، فانا اتاخرت. انا معتمد ان انا قاعد مع رئيس الفرقه، فاكيد لما يقوم هيقول لك. ما قامش وما قالش، فانا متاخر. عاقبوني وخصموا مني فلوس. وبعدين بقول له وانا قاعد معاك، قال لي مش هو بقى اللي ماسك البروفا، واحد تاني من الفرقه ماسك البروفا. قال لي ده شغلك مش شغلي انا. فمن حاجات صغيره زي دي. من ضمن الحاجات كمان، انا في المسرح الاوضه اللي بغير فيها في الدور الثالث، فالمفروض الواحد يخلص رقصه يغير هدومه للرقصه اللي بعديها، ما يستناش. انا استنيت عشان كنت بتكلم مع عازف الايقاع، بقول له الايقاع كده، يقول لي لا كده، ما غيرتش. فوجئت بالمزيكا بتاعت الرقصه بتاعتي، كان 3 ولاد و3 بنات، فاشتغلوا 3 بنات وولدين. لبست بسرعه ونزلت وكعبلت في السلالم والحقهم من هنا، ما لاقيش. اروح الناحيه التانية من الكواليس، ما لاقيش. طبعا عقاب وخصم وبتاع. الواحد يجهز نفسه الاول، حتى لو انا واقف في الكواليس ومستني الدور بتاعي، حد من ورا كلمني ما ردش عليه، انا مركز في الدور بتاعي. فبتعلم عملي. كل الحاجات دي بنقلها لاعضاء فرقه رضا او اللي انا بدرس لهم عن خبره. هم يتهيأ لهم ان انا متشدد مثلا زياده عن اللزوم. ميعاد الدرس الساعه، البروفا اللي انا هعملها لهم الساعه 5. الساعه 5 اقفل الباب، يجي 5 و5 ما يخشش. هو يفتكر ان دي ديكتاتوريه. لا، ده احنا عندنا ميعاد فتح الستاره. الستاره هتتفتح 9. لما تتفتح 9 وانت جاي 9 ودقيقتين، انت متاخر طبعا. النظام بالدقيقه وبالثانيه مش بالساعه. فيفتكروا ان ده تشدد زيادة عن اللزوم. لا، ده تعليم عن خبره. تمام. احنا عندنا هنا مشكله في مصر عامه، مشكله مع الوقت. بصي، احنا نبقى منضبطين ومظبوطين احنا كبلد لو بنتعامل بالدقيقه في مواعيد القطر ومواعيد الطياره ومواعيد الاتوبيس ومواعيد المدرسه ومواعيد التدريب ومواعيد الشغل بالدقيقه مش بالساعه. ومثلا النظافه في بلاد، النظافه لما ترمي ورقه مش قمامه، مش القمامه اللي على الناصيه دي، لا، يعني مش المخالفه تبقى على الكوم الزباله، لا، اللي يرمي ورقه. سنغافور مثلا ما تلاقيش ورقه في الشارع، اللي يرمي ورقه دي مصيبه. في امريكا كذلك برضه. فمش بالكم، لا، بالورقه وبالدقيقه. احنا نسينا بقى الموضوع. نرجع تاني لنقطه ليه الفنون الشعبيه. أيوة. صح. وانا بشتغل معاهم برقص ايه؟ رقص فولكلور ارجنتيني، مش فولكلور مصري. فجات لي الفكره، طب ليه مش فولكلور مصري؟ طب احنا عندنا ولا ما عندناش؟ ابتدى يشغلني الموضوع. ولما كبرت الحكايه بقى في دماغي، سبتهم ونزلت بالفكره دي. حلاوه على الكرومبا، هلا هلا على الكرومبا، ودي مشيت بنت العمده يا حلاوه على الكرومبا، ودي مشيت بنت العمده يا حلاوه على الكرومبا، ودي قعدت بنت العمده يا حلاوه على الكرومبا، ودي قعدت بنت العمده يا حلاوه على الكرومبا،
ودي رقصة بنت العمدة يا حلاوة عالكرومبا، ودي رقصة بنت العمدة يا حلاوة عالكرومبا. الله عالكرومبا يا حلاوة عالكرومبا، الله عالكرومبا يا حلاوة عالكرومبا. الله عالفولية يابا يابا عالفولية، الله عالفولية يابا يابا عالفولية. ودي وقفة الغازية هلا هلا عالفولية، ودي وقفة الغازية هلا هلا عالفولية. ودي مشية الغازية يابا يابا عالفولية، ودي مشية الغازية يابا يابا عالفولية. ودي رقصة الغازية هلا هلا عالفولية، ودي رقصة الغازية هلا هلا عالفولية. هلا هلا علمونا يابا يابا علمونا، هلا هلا علمونا يابا يابا علمونا. ودي بصة المجنونة يابا يابا علمونا، ودي بصة المجنونة يابا يابا علمونا. ودي وقفة المجنونة يابا يابا علمونا، ودي وقفة المجنونة يابا يابا علمونا. ودي رقصة المجنونة يابا يابا علمونا، ودي رقصة المجنونة يابا يابا علمونا. هلا هلا علمونا يابا يابا علمونا، هلا هلا علمونا يابا يابا علمونا. أعزائنا المستمعين، انتهى وقت حلقتنا، ولكننا على وعد بلقاءات أخرى مع الفنان القدير محمود رضا لنستكمل معه حديثنا عن مشواره الفني وتاريخه العريق. كان معكم نور حسين، وإلى اللقاء في الحلقة القادمة إن شاء الله.